صوت بينادي في الصحراء: جهزوا طريق الرب. أمر السيد المسيح تلاميذه الأطهار أن يذهبوا وتلمذوا جميع الأمم وعمدوهم باسم الآب والابن والروح القدس. كل عام وحضراتكم بخير. بمناسبة عيد الغطاس المجيد يشرفنا دياكون سمير شماس أبينا وراعينا نيافة الحبر الجليل الأنبا تدرس أسقف بورسعيد وأمين اتحاد خريجي ومحبي الكلية الإكليريكية ببورسعيد. أهلا وسهلا بحضرتك يا أستاذ. أهلا بيك يا أخي. أنا أشكر محبتكم لدعوتكم عشان آخد بركتكم. وبداية أحب أن أهنئكم جميعا بحلول رأس السنة الميلادية 2013 وعيد الميلاد المجيد وعيد الغطاس المجيد، طالبا من الله أن يعم الاستقرار والهدوء على العالم كله بصفة عامة وعلى بلدنا الحبيب مصر بصفة خاصة، بصلوات حضرة صاحب الرتبة والقداسة وبابانا المعظم أنبا طاووس الثاني بابا البطريرك ورئيس أساقفة المدينة عمر الإسكندرية ولي الاحترام وشريكه في الخدمة الرسولية أبينا الأسقف وراعينا أسقفنا الحبيب نيابة الأنبا تدرس أسقف بورسعيد وكل تخومها، والذي لي عظيم الشرف أن أتتلمذ على يديك فضيلتك. أستاذ سمير، النهارده إحنا عايزين نتكلم عن طقس عيد الغطاس. ما يدور حول عيد الغطاس؟ لماذا نحتفل بالغطاس؟ نيجي أولا اشرح لنا مقدمة بسيطة عن عيد الغطاس. عيد الغطاس يعتبر أقدم الأعياد الكنيسة القبطية، وهو من الأعياد السيدية الكبيرة، ويحسب بالسيدية إنها أعياد تخص السيد المسيح شخصيا. عيد الغطاس له أسماء عديدة، منها عيد الساكوبانيا ويعني عيد الظهور الإلهي، وعيد الأنوار، وعيد الثلاثة أقانيم. عيد الغطاس وعيد عماد السيد المسيح. عيد الغطاس هو عيد ظهور الثالوث القدوس الذي فيه نرى الله الآب الشاهد بصوته للمسيح حينما قال: هذا هو ابن الحبيب الذي به سررت. الابن المعتمد في نهر الأردن، والروح القدس النازل على الابن يسوع المسيح مثل حمام. وكمان السيد المسيح أوصى تلاميذه الاثني عشر بالتعميد، حيث أمرهم أن يذهبوا ويتلمذوا جميع الأمم ويعمدوهم باسم الآب والابن والروح القدس، لأن المعمودية تصيرنا متحدين بالثالوث. السيد المسيح شخصيا أعطانا مثالا بتقصية عيد الغطاس وممارسته المعمودية، أن يكون الغطاس بالتغطيس مثالا لما فعله هو على ذاته. في المعمودية نجد أن السيد المسيح كان متواضعا، ويتضح ذلك فيما يلي. معمودية يوحنا كانت معمودية توبة، والسيد المسيح لم يكن محتاجا للتوبة، فإنه تعمد نائبا عن البشرية لكي يكمل كل بر، حتى لا يبكته أحد على خطية، لكي يكون خاضعا للناموس. نوال السيد المسيح للمعمودية
من يوحنا المعمدان وهو أحد كهنته وهو رئيس الكهنة الأعظم، هذا برضو مثالا للتواضع. قول السيد المسيح ليوحنا حينما قال له اسمح الآن، بعد قول يوحنا له أنا محتاج أن أعتمد إليك. وهذا يتضح جليا أن السيد المسيح كان متواضعا في معموديته. نتكلم عن الأعياد السيدية. ما هي الأعياد السيدية؟ نقول الأعياد السيدية 14 عيد، 7 أعياد كبار، أعياد سيدية كبرى، و7 أعياد سيدية صغرى. الأعياد السيدية الكبرى هي عيد البشارة ويحتفل به يوم 29 برمضان. عيد الميلاد يحتفل به يوم 29 كيان. عيد الغطاس يحتفل به يوم 11 طوبة. أحد الشعانين وهو الأحد السابع من الصيام الكبير. عيد القيامة وهو الأحد الثامن من الصيام الكبير. عيد الصعود وهو يوم 40 من القيامة المقدسة. عيد العنصرة هو يوم 50 من القيامة المقدسة. دي الأعياد الكبرى. أما الأعياد السيدية الصغرى فهي عيد الختان ويحتفل به يوم 6 طوبة. عيد دخول السيد المسيح إلى الهيكل ويحتفل به يوم 8 أمشير. عيد دخول السيد المسيح أرض مصر ويحتفل به يوم 24 بشمس. عيد عرس قانا الجليل يحتفل به يوم 13 طوبة، وهو يعتبر ثالث يوم احتفال بعيد الغطاس. عيد التجلي وهو يوم 13 مصر، خميس العهد ويقع في أسبوع الآلام. أحد تومة وهو الأحد الذي يلي عيد القيامة. لماذا نحتفل بعيد الغطاس ليلة؟ هو الحقيقة اعتاد المسيحيين الشرقيين منذ ميلاد السيد المسيح حتى القرن الثالث الميلادي بأن يحتفلوا بعيد الميلاد وعيد الغطاس مع بعض. يعني العيدين بيحتفلوا بيه مع بعض حتى القرن الثالث الميلادي، وكان بيحتفلوا بيه في يوم واحد طول ال3 قرون الأولى، وذلك لأن السيد المسيح اتولد بالليل. فمن هنا يعني كانت الأمة اليهودية كانت بتحتفل بالعيدين في وقت واحد، إلى أن جاء البطريرك الروماني اللي هو تيتوس، وهو كان يبحث في المؤلفات اليهودية للمؤرخين اليهود إلى أن حدد موعد ووجد موعد عيد الغطاس ينفصل عن موعد عيد الميلاد. لذلك حدد كل عيد بالاحتفال به على حدة. وبعد كده يعني برضه كان بيحتفل بعيد الميلاد وعيد الغطاس كل واحد بطقسه. نقلت الكنائس الغربية هذا التقليد عن الكنيسة الأرثوذكسية أو الكنيسة الشرقية بمعنى صح، نقلته عن الكنيسة الشرقية، وما زالوا يحتفلوا به زي الكنيسة الشرقية بالظبط، برضه كل عيد منفصل عن الثاني، بالرغم انه كانوا بيعتقدوا برضه العيدين في توقيت واحد. فكرة أو نبذة مختصرة عن قداس اللقان. تقصد لقان الغطاس طبعا. تقصد لقان الغطاس. لقان الغطاس هو ضمن 3 لقانات احنا بنحتفل بهم على مدار السنة القبطية كلها، اللي هم لقان عيد الغطاس ولقان عيد الرسل ولقان خميس العهد. لكن لقان عيد الغطاس بيختلف عن اللقانين التانيين اللي هو الرسل وخميس العهد في ايه؟ ان لقان الغطاس بيخص مين؟ بيخص يوحنا المعمدان. يوحنا المعمدان كان يسمى ايه؟ السابق السيد المسيح. لذلك الفرق بقى بين لقان الغطاس عن لقان الرسل وخميس العهد ان هو كان يحتفل به قبل صلاة باكر، لأن باكر كان من ضمن القداس. باكر يعني مرتبط بالقداس، والقداس يخص مين؟ يخص السيد المسيح. وبما أن يوحنا المعمدان كان السابق، فلذلك الاحتفال به أو تذكار اللقان بتاع الرسل بتاع الغطاس يتعمل قبل صلاة باكر، لأن باكر زي ما قلنا أن باكر جزء مكمل للقداس،
مكمل للقداس، والقداس يخص مين؟ يخص حياة السيد المسيح على الأرض. فعشان كده احنا بنحتفل باللقان الغطاس قبل صلاة باكر. ناخد بقى بالنسبة للطقس ترتيب طقس قداس اللقان بيكون كالآتي. أولا كاللقانات العادية تقرأ النبوات التي تتحدث، هو لقان الغطاس بقى بيتحدث نبواته عن فاعلية الماء وعلاقته بالخلاص، ويقرأ بترتيب الدرجات الكهنوتية المتواجدة بالكنيسة في ذلك الوقت. يعني مثلا لو أسقف موجود يبتدي يقرأ النبوات الأول، وبعد منه أقدم الكهنة، وبعدين إلى أن يصل إلى درجات الكهنوت المختلفة. بعد النبوات بيتقال لحن فيشوري، وبعدين يتقال البولس، وبعدين يقال لحن أوران الشوشو وهو لحن تمجيد ليوحنا المعمدان. تقال الثلاث تقديسات، ثم لحن أجيوس اللي هي لحن أجيوس يعني وإشارة الإنجيل، ويقرأ المزمور والإنجيل. موضوع الإنجيل بالنسبة للآن يوحنا المعمدان، لقاء يوحنا المعمدان مع السيد المسيح من متى 13 متى 3 من 1 ل 17. يقول كبير الكهنة لحن ابنة عينان ممسكا بالصليب ب3 شمعات، ويرشم الماء الموضوع في المقطس اللي هو اللقان، ويقولوا الشمامسة لحن كريليسون بالطويل، وكل كريليسون في 12 مرة، وكل كريليسون يرشم الصليب، يرشم بالصليب على مية اللقان. بعد كده تقال السبع أواشي اللي هم صلاة أوشية المرضى والمسافرين والطبيعة والراقدين والقرابين والرئيس والمواطن. بعد كده بعد الأواشي السبعة تقال طلبة طويلة، بعدها يقال كريليسون 100 مرة. وهذه الطلبة تعطي ماء اللقان قوة لا يستهان بها ضد الشيطان، ومجرد رش مية اللقان واستخدامها في أي مكان يبطل عمل الشيطان بقوة. بعد ذلك تقال الثلاث أواشي الكبار اللي هي السلامة والآباء والاجتماعيات، ثم يقال قانون الإيمان. يقال أسباسموس الخاص بيوحنا المعمدان ومعناها السلام. أسباسموس يعني معناه السلام أو الصلح، ومقدمته قد شهد يوحنا السابق إلى آخره. وبعد كده تقال لحن هيتن برزبية، ثم قطع مستحق المعادن، ثم قطع أجيوس. وبعدها يرشم كبير الكهنة ويصف القوة 3 مرات على الماء، مقدس وكريم على الماء 3 مرات بالصلاة. بعد كده كبير الكهنة يقول التحاليل، وبعدها يقول الشعب مزمور التوزيع، بينما الكاهن يرشم الشعب الكهنة بالماء من خلال الشملة التي حول وسطه. لأن طبعا أثناء الإنجيل بيجي كبير الكهنة أو الكاهن الخديم بيعتذر بشملة بوسطه، وبيرشم الشعب على جبهته 3 رشومات، وذلك إشارة لما فعله يوحنا المعمدان مع السيد المسيح. بعد الانتهاء من الرسومات يقول كبير الكهنة صلاة شكر بعد اللقان، ويختم اللقان، وبعد كده ترفع صلاة دخول. بعض الملاحظات الهامة على طقس قداس عيد الغطاس. هو في بعض الملاحظات على طقس عيد الغطاس إن هو بيبقى زي عيد الميلاد وزي عيد الكهنة، بمعنى إن الكهنة بيلبسوا ملابسهم خارج الكنيسة ويدخلوا حاملين. كبير الكهنة يدخل حامل الحمل بزفة وبملابسهم الكهنوتية، ملابس الخدمة يعني، ويدخل الشمامسة بالشموع بلحم الكورو إلى أن يصلوا إلى مكان إلى الهيكل، وبعدين يقدم الحمل يقدم بدون تلاوة مزامير. ليه؟ لأن احنا بنحتفل طبعا بعيد الميلاد أو عيد الغطاس ليلة وعيد يما ليلة، فلا يجوز هيقولوا إيه؟ ما فيش بقى طبعا مزامير لا تالتة ولا مزامير ثابتة. يختار كبير الحمل كبير الكهنة الحمل قربانة الحمل
بينما يردد الشمامسة لحن الأوربان قليل الأوربان، ولا تقال كيرليسون لأن احنا طبعا ما قرناش مزامير سواء. تحتفل الكنيسة بعيد الغطاس لمدة 3 أيام على التوالي. أول يوم عيد الغطاس اللي هو ليلة عيد الغطاس، ثاني يوم عيد الغطاس ولها قراءاته الخاصة، وثالث يوم عيد الغطاس وهو يوافق عيد عرس قنا الجليل. ويصلى بعيد الغطاس بالطقس البرائي ولا يصام في صوم قطاعي نهائي. عايزين نعرف بقى بعض الأكلات المرتبطة بعيد الغطاس. أولا هي الأكلات المرتبطة بعيد الغطاس دي ناس كتير بتفسرها تفسيرات كتير وليها معاني روحية عميقة جدا جدا جدا، ولو هنقعد نفسر بكل حاجة هنلاقي الناس دي ما جابتش الكلام ده من فراغ. اولا طبعا احنا عارفين ان احنا دايما في عيد الغطاس بناكل ايه؟ بناكل قلقاس. ليه القلقاس؟ مختار القلقاس ليه؟ القلقاس اولا القشره بتاعته البرانيه يعني غير طبعا بتبقى مرتبطه بالطين وكده بتبقى مش نظيفه. فالقلقاس برضه كمان عشان يصير نبات يحصل ايه؟ لازم يتزرع ويطحن في الارض، وهو بيطحن في الارض بيخرجوه بعد كده عشان يبقى طعام. وده رمز وإشارة ايه؟ إشارة المعمودية التي تعتبر دفن مع السيد المسيح وصعوده كقول بولس الرسول مدفونين معه في المعمودية. القلقاس بيحتاج في زراعته لميه كتير قوي، وده يرمز عشان ينمو، وده يرمز لايه؟ يرمز لميه المعموديه التي يوضع فيها المعمد. نبات القلقاس ينمو تحت الارض لكي يصير حيا، وهو مدفون في باطن الارض. برغم انه مدفون في باطن الارض هو بيحيا برضه في باطن الارض، مما يعكس معاني الموت والحياه في طقس التعميد. اوراق الغطاس التي تظهر فوق الارض او فوق التربه يشبهها اباء الكنيسه بايه؟ برمز لحلول الروح القدس في اثناء التعميد الذي ظهر في اثناء تعميد السيد المسيح. تقشير القلقاس من بره، القلقاس من بره لما بقشروه قبل الطبخ اشاره الى خلل ملامسه ملابس الانسان قبل المعموديه. يعني الانسان لما بينزل المعموديه بيقلع ملابسه، واحنا لما بنطبخ القلقاس بنعمل ايه؟ بنقشر القلقاس. وفي حاجه كمان احب اقولها برضو، ان القلقاس وقت قبل ما يتطبخ ست البيت الشاطره بتعمل ايه بقى؟ بتمسك القلقاس وبتغسله كويس قوي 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 بميه كتير. عشان ايه؟ في ماده هلاميه مخاطيه كده بتبقى نفس ثمره القلقاس، والماده دي مؤذيه جدا، اشاره الى خلع الانسان من ذنوبه التي تسمم روحه. الذنوب طبعا بتسمم روح الانسان، ونزع الماده المخاطيه دي بالرغم من على فكره الماده المخاطيه دي ثبت علميا انها بتاذي حنجره الانسان، واختلاطها بالميه وغسلها بالميه بتحولها الى ماده نافعه جدا. وعند طبخ القلقاس في بعض الناس بيحطوا ايه؟ بيحطوا ماده خضراء اللي هي السلق. ليه الماده الخضراء السلق دي؟ النبات الاخضر دايما يرمز، او اللون الاخضر دايما يرمز لايه؟ يرمز للحياه. فطبخ القلقاس بالماده الخضراء دي يرمز برضه للحياه اللي بناخدها بعد خروجنا من المعموديه. هنا يحضرني مثل شعبي قالوه زمان، وانا قريت عن هذا المثل في مخطوط موجود. هو المثل يمكن غريب شويه لكن بيقولوا ايه؟ ولكن ليه معاني عميقه جدا. المثل بيقول اللي ما ياكلش قلقاس بالغطاس يصبح جثه هامده من غير راس. احنا كلنا هناكل قلقاس في الغطاس. دي نمره واحد بالنسبه للاكلات اللي بتاعت عيد الغطاس. تاني حاجه القصب. اكل القصب ليه مرجع تاريخي ويرجع الى عصر الدوله الفاطميه، حيث كان يوزع من قبل الدوله على المسيحيين
ضمن بعض الاكلات الكتيره في ليله عيد الفطر. هو مجرد تشبيه، لكن ما كانوش بيفهموا ان ليه معاني روحيه. في الحقيقه ان القصب في الغطاس بيرمز لبعض الرموز الحلوه. نذكر منها على سبيل المثال ان حلاوه القصب ثمره القصب حلاوتها تشير الى حلاوه النعمه الالهيه عند نوال سر المعموديه. من مظاهر احتفال الاقباط بعيد الغطاس قديما كان الاطفال يروحوا للكنيسه رافعين عيدان القصب ويربطوا في القصب من فوق، شمعه منوره ورايحين بيها الكنيسه، زي ما كانوا بيعملوا زمان، زي ما كانوا بيعملوا كمان في ايه؟ في حد الشعانين لما كانوا بيروحوا الكنيسه بالخوص او اغصان الزيتون. فده برضه عشان افتخار علني بدياناتهم المسيحيه وسط العالم. دي نمره واحد. نمره اثنين، القصب نبات ينمو دائما في الاماكن الحاره، وده بيذكرنا بحراره الروح التي تجعل الانسان دائما ينمو في القامه الروحيه ويرتفع باستقامه كاستقامه هذا النبات. طبعا احنا عارفين ان القصب عود طويل، فلذلك الاستقامه الروحيه لهذا النبات كانت ترمز. كمان نبات القصب يقسم الى عقلات، والعقل دي كل عقله منهم تكسب الانسان، تدل على كسب الانسان للفضيله في كل مرحله من مراحله العمريه الى ان يصل الى العلو. وفي قمه عود القصب نلاقي ايه؟ الزعزوعه اللي بيسموها الزعزوعه دي. الزعزوعه دي تبقى دايما خضراء، والخضار برضه احنا قلنا بيرمز لايه؟ بيرمز للحياه. وبداخل القصب نجد القلب الابيض، نلاقي القصب من جوه او عود القصب من جوه ابيض، والقلب الابيض بيبقى نحس فيه ايه؟ بحلاوه. يعني مندوب القصب نلاقي فيه حلو، نلاقي حلو مسكر. فالمستقيم القلب ينبع من قلبه الحلاوه والمشتهى. واخر حاجه بقى نبص نلاقي القصب كنبات لما يجي يتعصر بينزل ميه كتير، والميه الكتير دي مياه غزيره طبعا بتبقى رمز للمعموديه. اخر حاجه هنتكلم فيها بقى او اخر رمز هنتكلم فيه وهو ايه؟ البرتقال واليوسفي. هنبص اليوسفي، معلش هي وسيله الايضاح اللي موجوده هي اللي توفرت النهارده هو اليوسفي. احنا لما بنقشر اليوسفي او القشره الخارجيه بنقشرها وبنرميها طبعا اللي ملهاش لازمه وملهاش استخدام، دي بترمز لايه؟ لخلع الخطيه للانسان المعاق. الانسان بيرجع للخطيه من على الاسم، لانها طبعا قبل ما بيتعمد بيعترف. الخطوط البيضاء اللي هي دي ممكن تعمل لي زوم عليها. الخطوط البيضاء دي اللي بتغطي الثوب والبرتقال تشير الى نعمه المعموديه. ولو بصينا للخطوط البيضاء دي انا بشبهها بقى، ما اعرفش بقى التشبيه ده يعني اجتهاد شخصي بالنسبه لي. انا بقول ان دي تعتبر كرمز للشرايين موجوده بجسم الانسان، والشرايين موجوده بجسم الانسان مصدرها فين؟ مصدرها القلب، والقلب مركز الحياه. يبقى دي الشرايين تعتبر الشرايين اللي بتدي الحياه لثمره البرتقال او ثمره اليوسف. في النص احنا بنلاقي هنا في النص ايه؟ خيط سميك، والخيط السميك ده بيبقى في وسط البرتقال، وسط الصفوف نفسها بيتلف حوالين الصفوف دي، وبيرمز للمسيح اللي هو مركز حياتنا. تمام؟ ومركز حياتنا ويملك على قلوبنا. اعتاد الاطفال زمان ان هم يعملوا ايه؟ يجيبوا البرتقانه او الكفر بتاع البرتقانه ويفرغوه ويعملوه زي القنديل ويحطوا جواه شمعه. وقشر البرتقال والشمعه دي اشاره الى استناره
المعمد ونور الروح القدس اللي بياخده من المعمودية بعد رشمه بالميرون، بسر الميرون. وقشر البرتقال احنا زي ما احنا عارفين ان هو بيحتوي على مادة زيتية، ومن هنا يتم التشبيه بقى او يقارن التشبيه او يشبه التشبيه بايه؟ المادة الزيتية دي تشبه بزيت الميرون اللي بياخده المعمد في المعمودية. انا عايز اقول كمان ان البرتقالة او اليوسفية هنا فيها ايه؟ المادة الخضراء دي او الاوراق الخضراء دي، والاوراق الخضراء برضه بترمز لايه؟ بترمز الى الحياة اللي بياخدها المعمد من بعد المعمودية، بعد ان الانسان سن المعمودية. معلش انا كده انهيت، متهيألي يكون غطيت الموضوع الى حد ما يعني. وفي النهاية بكرر شكري لكم جميعا شباب وخدام موقف كنيسة الشهيد العظيم ماريمينا ببورسعيد، وخدام مركز أبامينا لوسائل الإيضاح. أرجو لكم جميعا أن يوفقكم الله في خدمتكم، وبركة هذه الأيام المباركة تكون مع حضراتكم، ولإلهنا كل مجد وكرامة في كنيستنا من الآن وإلى الأبد آمين، وكل عام وحضراتكم بخير. احنا بنشكر تعب ومحبة دياكون اسماعيل شماس نيافة حمد جلال أنبا تدرس. كل عام وحضرتك بخير وبسلام، وبمناسبة عيد ميلادك ال 62 كل سنة وأنت طيب، وربنا يبارك في خدمتك ويديم عمرك لينا سنين علينا، وكل عام وحضراتكم بخير. أنا بشكركم.